السلام عليكم. اليوم جبت لكم تدبيره من ذهب. شكون فينا ما تحبش المعدنوس والنعناع يبقى لهم ريحته ولونه تقولي مازال له جديد. بزاف ناس يبسوه ويولي لهم كحل ويفقد اللون تاعو. اليوم راح نعطيكم سر حقيقي باش ينجح لكم ويبقى لكم عام كامل وما يصرالو والو. اروحوا تشوفوا الطريقة بالتفصيل. السلام عليكم خوتي، عندي كما تشوفوا هنايا النعناع، المعدنوس plutôt، سمحوا لي، هذا معدنوس. نحكمو نشلو كاع الغبار اللي فيه. شللتو ماشي ما شللتو، نعاود برك نوريكم اللقطة كتراح فيه. هكذا نشلو مليح، نحيلو كاع الغبار، درتو كيما هكذا نطويوه مليح هكذايا. انا كنت شللتو من قبل، نعاود لكم. هنا نضغطو كيما راكم تشوفوا، ولا خرجوا برا البالكون ولا واش عندكم صحين la cour، نوضوه bien برا هكاك شي حاجة طيح. ولا نحكمو نحطو على الشيفونه اللي راكم تشوفوا فيها هادية، انا نشفو فيها. نحو هادو en cas de bouche لكم ال potager تاعكم. نوريكم كيفاش. كيما راكم تشوفوا هنايا هاي ليك، نحطو على هذه الشيفونه يقطر شوية، نشفوه كيما هكذا. نحطو فيها هكذايا نشفوه. باش نوريكم كيفاش نشفو النعناع ولا المعدنوس ولا حشيش، واحد من هادو الحشاوش، اي حشيش شايفينو تحبو تنشفوه، شلوه نحولو la poussière كيما هكذا. نحي حاجة قليله على بالي مش راح نحيه كامل هكذا، ونعاود وين نحطوه هنايا هكذا كيما راكم تشوفوا. هنا كنت وجدت سنيوه حطيت فيها هذا ورق الطهي تاع الكوزينة اللي تنشفوا به الكوزينة، حطوا عليها كيما هكذا، خليه يزيد يشرب عليها. ونزيد نقول لكم وين راح نحطو تانيك، نحطو في البالكون برا، في البالكون على الطابله. نديكم لبرا البالكون. هنايا كما راكم تشوفوا راهو برا يضربوا الهواء. من العشية ندخلو للدار، ندخلو الكوزينة. العشية في مع العشية نزيد نوريكم وين تحطوه وينشف ولا باس به، ينشف حتى وين ينشف ونديري مازال يامات هو ينشف. كل يوم نقلبو كيما تشوفوا هكذا، كل يوم نقلبو حتى ينشف كامل. المهم بعد نكمل لكم كاع كيفاش مع العشية كيفاش ديروا له، عطيتكم غير نظره هكا خفيفة. هنا نخليه ينشف هكذا، هنا نخليه ينشف فوق الطابله برا في البالكون. من العشية نوريكم كيفاش ديروا له. هاوليك المعدنوس تاعي نشف كما راكم تشوفوا ناشف. دوك واش نديرو، لازم نقطعو كما يقطعو كاع الناس، نقطعو نعاود نرجعوه قدام الطاقة وين كاين courant d'air. شوفوا كيفاش ينشف لكم، هو طري، يقعد طري، هو طري هو ناشف ما يفسدش، واللي مازالو frais، on dirait مازالو frais. كي نديرو كامل تشوفوا. هنا انا نحيه من السنيوه ونبدا نقطع فيه قدامكم. نقطعلو هذا الزايد ماشي كامل، نقطعو هذا اللي خشن بزاف نرميه. تقدروا تخلوها، اللي حاب يحافظ عليه يقدر تخدموا ديروا به تاني كي يعطي ريحه بنه لاباس به. mais انا نحيه هنا دوك نقطعو، نقطع نقطعو نقطعوش رقيق. انا ما نحب نقطعو رقيق بزاف على جال وليدي ما يحبش يشوفوا ورقة كبيرة تاع المعدنوس، معدنوس مقطفه ما يحبش. دوك انا لازم نقطعهم رقيق، mais هنايا دوكا معاكم ما نقطعوش رقيق بزاف، نقطعو كيما يقطعو كامل هكذا. نزيد نقطعو المعدنوس ما يتقطعش بزاف رقيق، mais انا نقطعو بزاف رقيق على جال وليدي. قلت ماما ما نحبش نشوفو الورقة، دوك نقطعو الورقة بزاف ما يهدرش. نتوما شي كيفاش تقطعوها باش تجي تزربع، هما زاد دوك يزيد ينشف. نحطو في الطاقة. وين كاين courant d'air يزيد يتقطع، يزيد ينشف plutôt، ينشف مليح ويقعد شوي بالك هو fraîche، مازال خضر، هو ناشف يابس، ماشي يابس بزاف، يبان ناشف. نزيدو هادي هكذا. ماشي نقراهم شوية كبار، ماشي حاجة ثمانية. Voilà، هكا c'est bon، هكا c'est bon. نحطهم في السنيوة. كيما راكم تشوفو هكا نرجعو في السنيوة. ورق الطهي، papier sopalin، هكا نحطها قدام الطاقة وين كاين courant d'air يضربها الهواء و même temps راهي تنشف. Voilà، هكا زربعوها، زربعو الحشيش مقطعة معدنوس نعناع، اللي حبيتو تقطعو نعناع كيما هكذا. وكل يوم قلبوها، كل يوم قلبو قلبو قلبو، كل ما تقلبو، كل ما تجي تقلبوه الصباح بكري ولا عشية وبديت فكرتوه تلقاوه ناشف يابس، بدا يبس وهو fraîche، تشوفوه fraîche هو بدا ناشف، بدا يبس، يقعد ب la couleur تاعو كما راكم تشوفو. هاي لك ونحطها انايا وين كاين courant d'air. هاي الطاقة راكم تشوفو، وهاي السنيوة راكم تشوفو فيها، هاي السنيوة هنايا، وخليه يضربها ال courant d'air كل يوم. قلبو كيما هكا، دورو جبدوها قلبو وعاودو رجعوها بلاصة تحت وتشوفوها نشفت، تحسوا بلي المعدنوس راهو نشف، معدنوس نعناع حشيش اللي شتوها درتوها غسلتوها ونشفتوها وقطعتوه، ولا sinon قطعوه sur place وخلوه حطوه هنايا كيما انايا، شلوه ونشفوه ضربوهم bien bien وقطعوه حطوه في السنيوه كيما راني نحط انايا، وخلوه ينشف كل يوم خلطوه فيه حتى تلقاوه ناشف وحطوه في بلاره. وانا كي نكمل كي ينشف كامل نقول لكم. شوفوا النعناع اللي قلت لكم عليه شحال راهو يابس، ها شوفوا شحال يابس، هذا غير في يومين برك كيفاش ولا. حطيتو قدام الطاقة وني ضرب courant d'air يبس لكم. ها كي نرميه، شوف هذا مازال زدنا نعطي لواحد السمانه ويبس ونحطوه داخل بلاره وهكذا نستعمل، كل ما نطيب نستعمل به. راهو هايل هايل. ها نحط لكم كمشه، هاي لك شوف، نزيد نحطو في الطاقة دايما، كل يوم نخلط فيه ونعاود نرجعوه للطاقة، نديه للطاقة كيما راكم تشوفوا هكذا قدام الطاقة سوا سوا. ها راني حاطه الطاقة من هنا يدخلوا ال courant d'air يضربوا الهواء وينشف. هاولك النعناع اللي كنت قطعته نشفتو، bon في الاول شللناه خليته نشف، عاود قطعته، تقدروا تقطعوه direct، تغسلوه تقطعوه bien، قطعوه وخلوه ينشف في الطاقة. حطيته في البالكون باك، عاود دخلته في الليل مع العشية، وهاي النتيجة. هاو يابس، تقدروا تستعملوه ويبان جديد، ولي ما مازالو خضر، هو يابس هكا. ترمو على الماكلة بالكم خضر. هنا دوك نحطوه في بلاره كما كتشوفوا يابس، ديروه في بلاره. كي نسحق ندير نستعملو. كيف تسحقوه. ودرت لكم طريقه من قبل، حطوه في فريجيدار غطوه من قبل، قلت لكم كيما نفس الطريقة برك كي ينشف كي تقطعوه حطوه باللاره ما بينه وبين الغلاق يكون l'espace d'espace، بس ما تعمروهاش حتى تعمر البلاره، عمروه نصو وغطوه بالسيلوفان ولا اي غلاق شايفينه يتغلق مليح، وحطوه في فريجيدار. انا ما في يبس لي فريجيدار، درت لكم هذه الطريقة واحدة اخرى وشوفوا نتوما. انا هذه ناجحة 100%. كاين اللي بالك تاع فريجيدار ما عرفتوش ما فهمتوش برك ما حبش تقول ما نشفليش ولا، mais هذه هي الطريقة. انا الطريقة هذه تنجح لي وحبيت نعاود لكم نزيد لكم هذه الطريقة الثانية. هذه ثاني كاين ناجحة 100%، impossible تحطوها فوق قدام الطاقة وما يبرد لكمش، ما ينشفش plutôt، ينشف قدام الطاقة يضربوا courant d'air ينشف لاباس به. كل يوم ديروا سنيوه هكذا، سنيوه كل يوم حركوا السنيوه باش كلشي يبس يعاود يتخلط. في يومين الحالة اللي هاد الايامات الحلاوة بزاف ناشف، نشف لي بالخف. هاي النتيجة تاعو، تسحقوا تجبدوا. انا هذا غير بقى تقدروا ديروا 3 4 على حسب البلاره واش ترفد لكم. انا هنايا نقدر ندير 3 ربطات، même نغلقو حتى لهنا ما يصرى له والو، مش كيما تاع فريجيدار لازم تخلو l'espace بينه وبين الغلاق. هاي النتيجة كي نسحق نستعملو. هاو قاعد خضر فريش شاوي يبالكم غير جديد، مازال قطعتو درتو ديكم من البلاره، هو راهو ناشف كيما تشوفوها. النتيجة هي واضحة قدامكم، جربوها وقولوا لي. كان عندي واحد من قبل يبستو، هاوليك نخلطو معاه ما يصالو والو، parce que البلاره هذه صغيرة. هاي لك نحطهم كامل هنايا. هذا عنده شحال، عنده واحد 8 شهر انا ضفتو لهنايا وقعد فريشك، مازالو فريشك. كما قلت لكم جربوها وردونا بالخبر، النتيجة قدامكم. هذه هي النتيجة، شوفوا هذاك اللون الاخضر وريحته ما نحكي لكمش. اذا عجبتكم التدبيره تاع اليوم ما تنسوش التشجيع والاشتراك في القناة، خلوا لي رايكم في التعليقات. تهلاو في روحكم، نتلاقاو في فيديو جديد وتدبيره جديدة ان شاء الله. سلام.